يا ترى لو البشر كلهم اجتمعوا في مكان واحد وقرروا انهم يقفزوا مرة واحدة في نفس التوقيت، هيحصل ايه لكوكب الارض؟ هل هيحصل لكوكب الارض هزة مثلا؟ هل هيتأثر بشكل ملحوظ؟ هل هيحصل زلزال او تسونامي او انفجار نووي حتى؟ وقبل ما اجاوبك ما تنساش معانا اللايك والشير علشان تشوف فيديوهات زي دي مرة تانية. لو افترضنا ان جميع سكان العالم والبالغ عددهم حوالي 8 مليار نسمة قرروا مرة واحدة انهم يتجمعوا في مكان واحد ويقفزوا في نفس اللحظة، هنفترض ان المكان هو جزيرة رود في الولايات المتحدة الامريكية واللي بتبلغ مساحتها حوالي 3144 كيلو متر مربع. ولو افترضنا ان كل شخص بيحتاج لمساحة متر مربع واحد علشان يقفز فيه، وبالحسابات دي المساحة هتكفي جميع البشر. لكن ايه اللي هيحصل بعد القفزة؟ وفي الحقيقة ان مش هيحصل شيء كبير لكوكب الارض نفسه. طيب يا سيدي شكرا كفاية. لا استنى، ده بالنسبة للقفزة، مش تستنى لما تشوف لما ينزلوا هيحصل ايه. والسبب في كده ان كتلة البشر صغيرة جدا مقارنة بكتلة الارض، واللي بتبلغ حوالي 6 تريليون كيلو جرام. يعني لو افترضنا ان متوسط وزن الانسان هو 60 كيلو جرام، فان كتلة جميع البشر هتبلغ حوالي 480 مليار كيلو جرام، يعني اقل من 1 على مليار من كتلة الارض. وده يعني ان لما يقفز البشر هينطبق عليهم قانون الفعل ورد الفعل، واللي بيقول ان لكل فعل رد فعل مساوي له في المقدار ومعاكس في الاتجاه. بمعنى تاني، لما يدفع البشر الارض بقوة معينة للقفز هتدفع الارض البشر بنفس القوة للاسفل. لكن بما ان كتلة الارض اكبر بكتير من كتلة البشر، فان تسارعها سيكون اقل بكثير من تسارع البشر، وبالتالي فان ارتفاع القفزة سيكون اكبر بكتير من انخفاض الارض. ولو افترضنا ان البشر بيستطيعوا القفز لارتفاع نص متر، فان الارض ستنخفض بمقدار 8/10 نانومتر فقط، يعني اقل من عرض الذرة. الانخفاض ده ضئيل جدا علشان يلاحظوا حد، ومش هيأثر على حركة الارض حول محورها او حول الشمس، كمان مش هيسبب اي تغيير في الجاذبية او المد والجزر او المناخ. لكن السؤال الثاني هنا، الصدمة اللي هتحصل لما يهبط البشر على الارض، هل هيحصل زلازل او انفجارات؟ الجواب هو لا برضه. والسبب يا سيدي ان الطاقة اللي هينقلها البشر الى الارض عند الهبوط هي طاقة حركية، واللي بتعتمد على كتلة وسرعة الجسم. ولو افترضنا ان سرعة البشر عند الهبوط هي نفسها عند القفز، يعني حوالي 4.4 متر في الثانية، فإن الطاقة الحركية لكل شخص هتبلغ حوالي 720 جول، وبالتالي فإن الطاقة الحركية الإجمالية لجميع البشر هتبلغ حوالي 5.8 تريليون جول. الطاقة دي تبدو كبيرة جدا لما تشوفها، لكنها في الواقع صغيرة جدا مقارنة بالطاقة اللي بتحررها الزلازل أو الانفجارات النووية. فمثلا زلزال هايتي سنة 2010 واللي أدى لمقتل أكثر من 200 ألف شخص حرر طاقة تقدر ب 2.2 بيتا جول، يعني حوالي 400 ألف مرة أكثر من طاقة قفزة البشر. وانفجار قنبلة هيروشيما النووية سنة 1945 واللي أدى لمقتل أكثر من 100 ألف شخص حرر طاقة تقدر ب 63 تريليون جول، يعني حوالي 11 مليون مرة أكثر من طاقة قفزة البشر. ولكن إيه اللي هيحصل فعليا لما يهبط البشر على الأرض؟ الجواب اللي هيحصل ضجيج عالي جدا، ربما بعض الغبار، التشققات في الأرض، والضجيج ده سينتشر كموجة صوتية في الهواء، وسيكون مسموع على بعد عشرات الكيلومترات، ولكن لن يكون كافي لإلحاق أي ضرر بالأذن البشرية، واللي بتستطيع تحمل ضجيج يصل إلى 194 ديسبل. وبس كده يا سيدي. لو انت شايف ان المعلومة تستاهل ادعمنا باللايك والشير، ولو انت شايفها تافهة ما تفرقش معايا، مش أول مرة ترفض. في أمان الله، صلوا على رسول الله. السلام عليكم.